السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو ال. اليوم غادي نشوفوا التمرين رقم 3 بالنسبه للسينيماتيك دو بوان ماتيريال. من بعد ما شفنا التمرين رقم 1 والتمرين رقم 2 نتوما تخرجوا انطلاقا من داكشي اللي درنا في التمرين رقم 1. التمرين رقم 3 قال لك ان بوان ماتيريال ام سو ديبلاسي دون ان بلان او اي جي عفوا دو تيل سورتي، يعني الفيكتور دو بوزيسيون يو دي ام كتساوي لنا ا كوسينوس اوميغا تي فوا اي plus B sinus oméga T fois G. قال لك A constant B constant C و أوميغا حتى هي constant. السؤال الأول قال لك دوني لي كوردوني دي فيكتور فيتيس et accélération du point matériel. السؤال الثاني قال لك trouver des expressions de cosinus de l'angle que fait le vecteur position avec le vecteur vitesse. بالنسبة للسؤال الثالث قال لك déduire en fonction de A, B et oméga tous les vecteurs vitesse et accélération E le vecteur position et le vecteur vitesse perpendiculaire. صافي، حيت ان الفيكتور دو بوزيسيون والفيكتور فيتيس مالهم راهما متعامدين، يعني داك الزاويه اللي بيناتهم هي بي على جوج ولا 90 درجه الا بغينا نخدمو بالدوغري. اذا نبداو بالسؤال الاول اللي قال لك دوني لي كوردوني دي فيكتور فيتيس اي اكسيليراسيون دو بوين ماتيريال. باش نلقى لي كوردوني ديال الفيكتور فيتيس و اكسيليراسيون بالنسبه لهاد البوان ماتيريال اللي عندنا الفيكتور دو بوزيسيون ديالها، يعني نبداو من ديك العلاقات. نحط حدايا هنا او لي ام اللي شنو هي ا كوسينوس اوميغا تي فوا اي بلس بي سينوس اوميغا تي فوا جي. حنا خدامين في شمن باز، عندنا الباز هو او اي جي، يعني الغوبير هو او اكس ايغريك. صافي، اذا بالنسبه لهنا باش نلقى الفيكتور فيتيس بالنسبه للسؤال الاول اللي قال لك جبت الفيكتور فيتيس ديال ام بارابور ا ار اي الفيكتور ديال لاكسيليراسيون دو ام بارابور ار. اذا بالنسبه نبداو بالفيكتور فيتيس، حيت خصني نجبد الفيكتور فيتيس عاد نقدر نجبد الفيكتور ديال لاكسيليراسيون. في دو ام بارابور ار شنو هي الشقاق ديال اولي ام سور دي تي بارابور ار. ار شنو قلنا هي او اكس ايغريك، راه هادشي كيهم. صافي، اللي يهمنا ملي غنقراو الشونجمون دو ريفونسيال غنبقاو نلاحظوا شمن غوبير عندي هنايا كندير عليه الاشتقاق. صافي، اذا بالنسبه لنا هنايا دابا بلاش ما تهتم، اذا بالنسبه لهنايا في دو ان بارابور ار اش كيساوي لينا هو دي سور دي تي. شنو هي يو لي ام؟ يو لي ام قلنا هي ا كوسينوس اوميغا تي بلس هنا فوا اي بلس بي سين اوميغا تي فوا جي، وهنا بارابور ار. هنا الاشتقاق ديال جوج ديال لي فونكسيون هو الاشتقاق ديال كل فونكسيون على حده، يعني في دو ام بارابور ار اش كتساوي لينا هنا يكون الاشتقاق ديال ا كوسينوس اوميغا تي فوا اي، يعني هادي عندي لها الاشتقاق بوحدها، يعني هي تي سور تي تي ديال ديال ا كوسينوس اوميغا تي فوا اي بلس دي هنا بارابور ار بلس دي سور دي تي ديال بي سين اوميغا تي هنا فوا جي بارابور ار. اذا بالنسبه للفيكتور فيتيس ديال ام بارابور ار اش كتساوي لنا بالنسبه للاشتقاق؟ صافي، الاشتقاق ديال هذا الزمن بالنسبه ل شنو قلنا في المعطيات شنو عطانا ا هي كونستون و بي كونستون حتى اوميغا كونستون، يعني هنا غادي تخرج غيبقى دي سور دي تي ديال كوسينوس اوميغا تي فوا اي هادي بارابور ار. صافي، وهنا بلس هنا بي حتى هي غادي تخرج. صافي، حيت كونستون بي يبقى لي دي سور دي تي ديال سين اوميغا تي فوا جي، هادي مالها بارابور ار. اذا بالنسبه لنا هنايا في دو ام بارابور ار اش غتساوي لنا؟ شوف حنا بارابور ار شنو هو الغوبير ديالنا؟ هو او اكس ايغريك اللي الباز ديالو او اي جي، يعني هنايا هاد اي و جي و ك بالنسبه لهاد الغوبير هادو مالهم راه فونكسيون، يعني هنا الاشتقاق يعني الاشتقاق ديال اي غيكون زيرو والاشتقاق ديال جي غيكون زيرو حيت فهاد الغوبير هذا. اذا بالنسبه لهنا يعني غندير الاشتقاق ديال الكوسينوس اوميغا تي. شنو هو الاشتقاق ديال كوسينوس اوميغا تي؟ الاشتقاق ديال دو فونكسيون جي غون اف. شنو هو اف بريم في جي بريم دو اف، يعني بالنسبه لهنايا الكوسينوس ديال اوميغا تي الاشتقاق ديال شنو هو الاشتقاق ديال هادشي اللي نداخل؟ الاشتقاق د اوميغا تي اون فونكسيون دو تي هو اوميغا، حيت اوميغا كونستون،
والاشتقاق ديال الكوسينوس، شنو هو الاشتقاق ديال الكوسينوس؟ الاشتقاق ديال الكوس هو موان سينوس، يعني هنا بالموان غتكون سين اوميغا تي. وبالنسبه للاشتقاق غنحتاجو هنا ديال سين اوميغا تي هو الاشتقاق ديال داكشي اللي لداخل، يعني الاشتقاق د اوميغا تي اللي هو اوميغا. وبالنسبه للاشتقاق ديال السين شنو هو الكوس، يعني هنا كوس وهنا اوميغا تي. اذا هادو جوج الحوايج اللي عندنا. اذا بالنسبه لهنا في الاشتقاق ديال كوسينوس اوميغا تي فوا اي، شنو هي الاشتقاق د كوسينوس اوميغا تي؟ هي موان، يعني تخرج هنا واحد الموان، ها هي موان اوميغا هنا سين اش اوميغا تي مضروبه فوا اي بلس بي. بالنسبه للاشتقاق ديال السينوس اوميغا تي شنو هي؟ هي اوميغا وهنا في الكوسينوس اوميغا تي فوا جي. اذا بالنسبه لنا هنا شنو هي الفيكتور فيتيس في دو ام بارابور ا اش كتساوي لينا؟ هنا هاد الموان غتخرج هي ناقص ا اوميغا ناقص خرجات ا اوميغا وهنا السينوس اوميغا تي فوا اي بلس بي اوميغا كوسينوس اوميغا تي فوا جي. اذا بالنسبه لهنايا شنو طلب مني هو قال لك دوني لي كوردوني دي فيكتور فيتيس اي اكسيليراسيون. الكوردوني دي فيكتور فيتيس بالنسبه لهاد او اي جي ولا او ار ديال او اكس اي يعني هما في دو اكس و في اي. في دي اكس و في دي اي شنو هي في دو اكس؟ هي اللي مضروبه في اي. شنو هي اللي مضروبه في اي؟ هي ناقص ا اوميغا سين ديال اوميغا تي. وبالنسبه لفي اي شنو هي؟ هي بي اوميغا، يعني هي اللي مضروبه في جي بي اوميغا كوسينوس ديال اوميغا تي. اذا هادي بالنسبه لفي اكس و في اي. دابا جبدنا بالنسبه هادي بالنسبه لفي كتساوي لنا هي في اكس مضروبه في اي بلس في اي مضروبه في جي. دابا خصنا لاكسيليراسيون، بعد ما لقينا الفيكتور فيتيس خصنا نلقاو لاكسيليراسيون. بالنسبه لاكسيليراسيون ا دو ام بارابور ا اش غادي تكون بالنسبه لنا؟ هي حيت عندنا هنايا شنو عندنا في اكس فوا اي، يعني هي دي سور دي تي ديالاش ديال في اكس فوا اي بلس في اي فوا جي. صافي هنا بارابور ا ار، حيت هنايا لاكسيليراسيون خصني نكتبها قبل. لاكسيليراسيون دو ام بارابور ا ار شنو هي؟ هي دي دو في دو ام بارابور ا ار، هي الاشتقاق ديال السرعه بدلاله الزمن بارابور هاد الغوبير اللي خدام عليه انا. يعني من هنا غنمشي لهنا حيت في دو ام بارابور ا ار شنو هي؟ هي في دو اكس فوا اي بلس في اي فوا جي. اذا بالنسبه لنا حنايا لاكسيليراسيون هنا بالنسبه لاي و جي قلنا دي كونستون، يعني بالنسبه لاكسيليراسيون ا دو ام بارابور ا ار اش غتكون؟ هي الاشتقاق ديال في اكس، يعني دي ديال في اكس سور دي تي فوا اي. هنا يعني حيت هنا جوج دوال في اكس فوا اي، الاشتقاق د في اكس فوا اي شنو هو الاشتقاق د في اكس؟ ونضربوه في اي زائد الاشتقاق د اي ونضربوه في اكس. ولكن قلنا اي كونستون بالنسبه يعني فيكس، ماشي نقولوا شو كونستون ولكن نقولوا فيكس بالنسبه لهاد الغوبير، يعني الاشتقاق ديالها هو زيرو، يعني بلاش ما نزيدوها. وهنا عاوتاني الاشتقاق ديال في اي سور تي تي فوا جي. اذا دابا باش نلقى لي كومبوزون ديال لاكسيليراسيون شنو غنمشي نحسب؟ دي د في اكس سور دي تي و دي د في اي سور دي تي. دي د في اكس سور دي تي شنو هي؟ هي ا اكس، يعني لاكسيليراسيون على اكس، و دي د في اي سور دي تي هي لاكسيليراسيون على اي. غنجيب هنايا ورقه نحسبوا اولا مثلا ا دو اكس اللي هي دي د في اكس سور دي تي بارابور ا ار، صافي اللي هي شنو؟ دي سور دي تي في اكس. شنو هي في اكس؟ في اكس هي ناقص ا اوميغا سين ديال اوميغا تي، صافي يعني الاشتقاق ديال ناقص ا اوميغا سين اوميغا تي. اذا بالنسبه لهنايا بارابور ا هنا ا اوميغا كونستون ناقص واحد كونستون، يعني بالنسبه ل ا اكس شنو هي؟ هي ناقص ا هنا اوميغا. الاشتقاق ديال سينوس اوميغا تي حيت هذا يعني ماشي كونستون راه اون فونكسيون دو تي، الاشتقاق سينوس اوميغا تي شنو هو؟ اوميغا كوسينوس اوميغا تي، يعني هنايا مضروبه اوميغا كوسينوس اوميغا تي. اذا بالنسبه ل ا اكس اش غتساوي ليا؟ هي ناقص ا اوميغا في اوميغا هي اوميغا او كاري كوسينوس اوميغا تي. اذا هذه بالنسبه ل ا اكس. الا بغينا دابا ا اي هادشي واش باين؟
مزيان، راه واضح ليكم دابا، يعني راه هو هذاك. بالنسبه ل A y شنو قلنا؟ هي دي دو في y سور دي تي، يعني بالنسبه ل A y هي دي دو في y سور دي تي بارابور هاد الغوبير R اللي هو او اكس y اللي كتساوي لينا دي سور دي تي ديال اش؟ شنو هي في y؟ في y هي بي اوميغا كوسينوس اوميغا تي، بي اوميغا كوسينوس اوميغا تي بارابور ار. اذا بالنسبه لبي اوميغا راه قلنا في الاول في التمرين عطانا بلي هما كونستون، يعني هنا بي اوميغا هما، والاشتقاق د كوسينوس اوميغا تي، اشتقاق د كوسينوس اوميغا تي هو ناقص اوميغا سينوس، يعني هنايا مضروب في ناقص اوميغا سينوس ديال اوميغا تي. اذا بالنسبه ل ا y اش غتساوي لينا؟ هنا ناقص غادي تخرج حيت الضرب يعني ناقص، هنا بي واوميغا في اوميغا هي اوميغا او كاري، وبالنسبه لهنا السين ديال اوميغا تي. اذا هادي بالنسبه ل ا y شنو لقينا؟ هي ناقص بي اوميغا او كاري سين اوميغا تي. اذا بالنسبه لهنايا ا y كتبها مزيان هي ناقص بي اوميغا او كاري سينوس اوميغا تي، صافي سينوس اوميغا تي. هذه هي اي انا عاود كتبتها لكم مزيان. يعني دابا الا بغينا نكتبوا ا دو ام بارابور ار كامله شنو هي؟ هي ا اكس، يعني هذه راه نصدقوا كاتبينها كامله نكتبوها، يعني نكتب هي ا اكس فوا اي بلس ا y فوا جي، باش ما نطولوش في الكتاب. وحنا لقينا دابا لاكسيليراسيون لي كومبوزون ديالها هما ا اكس و ا y. اذا دابا سالينا يمكن السؤال الاول اللي قالك دوني لي كوردوني دي فيكتور فيتيس اي اكسيليراسيون دو بوان ماتيريال. السؤال الثاني قالك تروفي ليكسبرسيون دو كوسينوس دو لونغل كوفي لو فيكتور بوزيسيون افيك لو فيكتور فيتيس. يعني غنلقاو بالنسبه لجوج غادي نلقاو واحد الزاويه اللي غادي نسميها مثلا تيتا، اللي هي الزاويه اللي كاينه ما بين اش و اش، اما تيتا ولا الفا ولا سميها اللي بغيتي. بغيت نسميها تيتا على حساب ديك لي كوردوني سيلندريك نسميها باش ما تلفليكمش، سميها الفا لاندا سميها اللي بغيتي. الفا هي الزاويه اللي كاينه ما بين او ام و في دو ام بارابور ا ار. كي ندير نجبدها كيفاش نقدر نجبد الزاويه؟ يمكن لي نجبدها ببرودوي سكالير. لا قالتي معايا شنو هو البرودوي سكالير ديال او ام مع في؟ راه هو المنظم ديال او ام اللي هو او ام في المنظم ديال في اللي هو في، الكوسينوس ديال الزاويه اللي كاينه ما بيناتهم حنا سميناها بالفا. اذا انطلاقا من هنا شنو هي كوسينوس الفا؟ راه هي او ام، يعني البرودوي سكالير ديال او ام مع في مقسوم على ايش؟ على المنظم ديال او ام في المنظم د في. صافي مزيان. اذا دابا خصني نحسب هذا البرودوي سكالير ديال او ام، يعني من هنا الا بغيت داك هو قال لك اصلا الكوسينوس ما قالكش الزاويه. كون كنت بغيت الزاويه شنو عندي؟ الكوسينوس موازن ديال هذا اللي هي الداله العكسيه ديال الكوسينوس الفونكسيون ريسيبروك. اذا بالنسبه لنا حنايا دابا نحسبوا البرودوي سكالير ديال او ام مع في اش غادي يساوي لينا؟ برودوي سكالير ديال او ام مع في، فينا هي او ام وفينا هي في. بالنسبه ل في هي عندها في اكس و في اي. صافي، يعني الا بغينا نكتبو هنايا في شنو هي في دو ان بارابور ا ار غتكون هي في اكس فوا اي بلس في اي فوا جي. وبالنسبه ل او ام شنو غتكون هي اكس فوا اي بلس اي فوا جي. اذا الا بغينا البرودوي سكالير ما بين هادو بجوج شنو غيكون؟ هو الضرب ديال في اكس مع اكس، يعني اكس فوا في اكس زائد شنو؟ y فوا في y. هادشي راه شفناه في البرودوي سكالير. صافي. اذا بالنسبه لهنايا هادي بالنسبه لاو ام فوا في برودوي سكالير. حنا بلاتي غادي نحسبوها مزيان. دابا الا بغينا هاد المنظم ديال او ام شنو هي المنظم ديال هاد او ام؟ هي الغاسين ديال اش؟ ديال اكس او كاري بلس y او كاري. ولا بغينا المنظم ديال في شنو هو جذر في اكس او كاري زائد في y او كاري. اذا هادو بجوج اللي عندنا. صافي، هادو بالنسبه للمنظم. اذا دابا غادي نحيد هادشي نجيب ورقه باش نحسبوا دابا داك او ام برودوي سكالير ديال او ام فوا في اللي هو اكس في في اكس. شنو هي هذا؟ راه خرج لنا البرودوي سكالير راه دائما عدد اكس فوا في اكس. شنو هي اكس فوا في اكس؟ بالنسبه لاكس هي اكس هي ا كوسينوس اوميغا تي، يعني ا كوسينوس اوميغا
اوكي. وبالنسبه ل في اكس، شنو هي في اكس؟ راه هي ناقص ا اوميغا سينوس اوميغا تي، يعني ناقص ا، ياك، ناقص ا، هاي ناقص ا اوميغا سينوس اوميغا تي، ناقص ا اوميغا سينوس اوميغا تي. اذا بالنسبه لهنايا مازال عندي زائد شنو؟ زائد إيكغيك في في إيكغيك. شنو هي إيكغيك؟ راه هي بي سينوس أوميغا تي، يعني زائد بي سينوس أوميغا تي صافي فوا زائد إيكغيك فوا في إيكغيك، إيكغيك فوا في إيكغيك. شنو هي في إيكغيك؟ في إيكغيك هي بي بي أوميغا كوسينوس أوميغا تي. هادشي راه فيه الحساب بزاف. بي أوميغا كوسينوس أوميغا تي يعني مضروبة في بي اوميغا كوسينوس اوميغا تي. مزيان. اذا بالنسبه لهاد البرودوي سكالير ديال او ام فوا في اش كيساوي ليا؟ هنا ا في ناقص ا هي ناقص ا او كاري، وهنا عندي اوميغا، وهنا عندنا كوسينوس اوميغا تي سين اوميغا تي. هنا لتحت عاوتاني شنو عندي؟ زائد، هنا عندي بي فوا بي هي بي او كاري، وهنا عندي اوميغا، وهنا سين اوميغا تي فوا كوسينوس اوميغا تي. ها هي السين فوا الكوسينوس. اذا بالنسبه ل او ام فوا في شنو هي؟ راه كيبان لي هنا بلي عندي كوسينوس اوميغا تي سينوس اوميغا تي، راه عندي هنا وعندي هنا، عندي فيهم بجوج، يعني يمكن لي نعمل بها. نعمل هنا الفوق شنو يبقى لي؟ يبقى لي ناقص ا او كاري اوميغا، وهنا لتحت يبقى لي بي او كاري اوميغا زائد بي او كاري اوميغا. حتى اوميغا يمكن لي نعمل بها، يعني بالنسبه ل او ام فوا في اش غتساوي لي؟ اوميغا حتى هي نخرجها تولي هنايا اوميغا، هنا كوسينوس اوميغا تي، هنا سينوس اوميغا تي. وبالنسبه لهنا عملت باوميغا، يعني هنا بقات لي داخل بي او كاري ناقص ا او كاري. اذا هذا هو ليكسبرسيون ديال البرودوي سكالير ما بين او ام و في. دابا نشوفوا شنو الضرب ديال او ام مع في. صافي الضرب ديال او ام مع في، ولكن تنحسب المنظم د او ام مع المنظم د في. نحسب المنظم ديال او ام هو الاول، المنظم ديال او ام اللي قلنا هو جذر اكس او كاري زائد ايكغيك او كاري. شنو هي اكس؟ اكس هي ا كوسينوس اوميغا تي، يعني ا كوسينوس اوميغا تي او كاري اللي هي ا او كاري كوسينوس او كاري ديال اوميغا تي، زائد شنو عندي؟ ايكغيك او كاري. شنو هي ايكغيك او كاري؟ هي يعني بي سينوس اوميغا تي او كاري، يعني زائد بي سينوس اوميغا تي او كاري، يعني بي او كاري سين ديال اوميغا تي هادي او كاري. اذا هادي بالنسبه ل او ام. وبالنسبه ل في شنو هي؟ هي جذر في اكس او كاري زائد في ايكغيك او كاري. بالنسبه ل في اكس هي ناقص ا اوميغا سينوس اوميغا تي، يعني بالنسبه لهنا عندنا يعني في اكس او كاري، يعني هذه 4 او كاري ناقصه تمشي تولي لي هنا ا او كاري اوميغا او كاري والسينوس او كاري ديال اوميغا تي، زائد شنو؟ في ايكغيك او كاري، يعني بي او كاري اوميغا او كاري، وهنا الكوسينوس او كاري ديال اوميغا تي. اذا هنا عندي بي او كاري عندي اوميغا او كاري اوميغا او كاري ممكن نعمل بها، يعني هنايا تولي لي في شنو هي؟ هي جذر اوميغا او كاري مضروبه، حيت هنا عملت اوميغا او كاري جذر اش؟ هنا داخل يبقى لي ا او كاري سين او كاري ديال اوميغا تي، زائد هنا عملت اوميغا او كاري تبقى بي او كاري في الكوس او كاري ديال اوميغا تي. هادشي راه فيه شويه الحساب، يعني هنا جذر اوميغا او كاري راه هي لا فالور ابسوليت اوميغا، ولكن اوميغا راه تكون موجبه، يعني نعتبرو هي اصلا شنو قال لنا؟ هو اصلا راه كيقول لك دي كونستون بوزيتيف، صافي هذه كتنتمي ل ار بلس، هو اصلا كاملين كيقول لك بلي هما دي كونستون بوزيتيف، حتى هذه كتنتمي ل ار بلس. راه ما يعني في التمرين كيقول لك دائما بانهم دي كونستون بوزيتيف، يعني جذر اوميغا او كاري راه هي اوميغا، وانا مضروبه في الغاسين ديال هادشي اللي هو ا او كاري سين او كاري ديال اوميغا تي زائد بي او كاري كوسينوس او كاري ديال اوميغا تي. اذا هذه بالنسبه ل في، وهذه بالنسبه ل او ان. صافي ها في ها او ان. اذا دابا نجيو نحطو داك البرودوي سكالير ديالنا، فين هي داك الكوسينوس؟ اذا هنا عندي الكوسينوس، حنا كنقلبوا على هاد كوسينوس الفا. شنو هي دابا كوسينوس الفا؟
او ام فوا في. شنو هي او ام فوا في؟ ها هي اوميغا سين ديال اوميغا تي في الكوس ديال اوميغا تي هنا بي او كاري ناقص ا او كاري. مزيان. وبالنسبه لتحت شنو عندي او ام فوا في. او ام فوا في، او ام راه هي هادي، يعني هنايا نبداو مثلا في. شنو هي في؟ اوميغا فوا الغاسين ديالاش ديال ا او كاري سينوس او كاري ديال اوميغا تي زائد هنا بي او كاري الكوسينوس ديال اوميغا تي او كاري. مزيان. وبالنسبه لاو ام شنو هي الغاسين ديال ا او كاري كوسينوس او كاري ديال اوميغا تي زائد بي او كاري سينوس او كاري ديال اوميغا تي. صافي مزيان. اذا هذه بالنسبه للكوسينوس الفا. هنا شويه التعبير لتحت كبير شويه. هنا اوميغا، هذا اوميغا مع اوميغا لتحت مشات، يبقى لي كوسينوس ديال الفا. هنا شنو هو؟ نحاول نكتبوا ليكسبرسيون هنا مزيان. اوميغا مع اوميغا مشات هنا لتحت الجذر ا كاري سين او كاري ديال اوميغا تي هنا زائد بي او كاري الكوس او كاري ديال اوميغا تي، وهنا جذر اش ا او كاري كوسينوس او كاري ديال اوميغا تي زائد بي او كاري سين او كاري ديال اوميغا تي. صافي. هنا عندنا ا او كاري مضروب في السينوس او كاري، وهنا عندنا ا او كاري مضروب في الكوسينوس او كاري ديال اوميغا تي. هنا عاوتاني فهمتي بحال اللي مخالفين. المهم ما علينا، نخليو هادشي هذا كما هو. الفوق شنو عندي هاد بي او كاري ناقص ا او كاري مضروب فاش في السين ديال اوميغا تي وهنا في الكوس ديال اوميغا تي. اذا هذا هو ليكسبرسيون ديال كوسينوس ديال داك الزاويه الفا اللي كاينه ما بين الفيكتور دوبوزيسيون والفيكتور فيتيس. صافي. احنا لقيناه. دابا شوفوا البقيه ديال التمرين شنو بقى لك، حيت قالك تروفي ليكسبرسيون دو كوسينوس دو لونغل كوفي لو فيكتور بوزيسيون افيك لو فيكتور فيتيس. دابا من بعد شنو قال لك؟ دو توير اون فونكسيون دو ا بي اوميغا تو لي فيكتور فيتيس اي اكسيليراسيون او لي فيكتور بوزيسيون اي لو فيكتور فيتيس بيربونديكولير. صافي. يعني هاد الفيكتور فيتيس والفيكتور ديال الاكسيليراسيون مالهم متعامدين، يعني الزاويه بيناتهم قائمه. يعني هنا في 3 شنو قال لينا؟ بلي او ام راه عموديه على فيكتور فيتيس دو ام بارابور ا ام، هادو متعامدين. يعني الزاويه ما بين او ام و اش و في اش كتساوي لنا؟ الا بغينا ندويو بالراديان نقولوا بي على جوج، بغينا ندويو بالدرجه المئويه غادي نقولوا بلي هي 90 درجه. صافي. المهم نعتبروها هي بي على جوج مثلا اللي دوينا دابا. يعني بالنسبه لهنا، يعني دابا شنو غيوقع؟ لاحظ معايا. الا كانت الزاويه ما بيناتهم هي بي على جوج، وشنو كنعرفوا حنايا؟ الكوسينوس ديال بي على جوج، يعني الفا هي بي على جوج، كوسينوس بي على جوج شنو هي؟ زيرو. صافي. اذا هنايا كوسينوس بي على جوج هي زيرو. ملي تولي هذه زيرو يعني هادشي اللي كاين هنا كامل غيولي زيرو، المقام ما كيساوي الزيرو، يعني هادشي اللي الفوق كيساوي زيرو. يعني بي او كاري ناقص ا او كاري سينوس اوميغا تي كوسينوس اوميغا تي كيساوي زيرو. حنا هاد بي او كاري ناقص ا او كاري ما كيهموناش بزاف، حيت حنا نقولوا اما هذه كتساوي زيرو ولا هذه كامله كتساوي زيرو. ولكن حنا هاد بي او كاري ناقص ا او كاري كتساوي زيرو ما تهمناش. علاش؟ حيت الفيكتور حنا نهتموا بالفيكتور فيتاس والفيكتور ديال لاكسيليراسيون. لاحظ معايا بلي لاكسيليراسيون اون فونكسيون ديال اوميغا تي. صافي. اذا حنا داك او بي ما نهتموش بها، حيت اصلا قال لك عطيهم لي اون فونكسيون دو. يعني هنا الا كانت الكوسينوس ديال الفا كتساوي زيرو، هاد السينوس اوميغا تي في كوسينوس اوميغا تي شحال غتكون؟ زيرو. يعني السين اوميغا تي في كوسينوس اوميغا تي شحال غتكون؟ زيرو. يعني هنا السين اوميغا تي الضرب ديال جوج الحوايج كيساوي زيرو، يعني السين اوميغا تي كيساوي زيرو و الكوس ديال اوميغا تي كيساوي زيرو. هنا ندخلو في الحالات. هاد الحالات شنو هما؟ الحالات ديالنا اش غيكونوا؟ غيكون السين اوميغا تي. صافي. هنايا الازواج، صافي نعتبرو ازواج. هنا السين اوميغا تي وكوس اوميغا تي. الزوج الاول اللي غادي نعطيوه غيكون سينوس اوميغا تي، قلنا تقدر تساوي زيرو، غنعطيوها زيرو واحد. يعني بالنسبه للكوسينوس اوميغا تي نعطيوها واحد، حيت اكبر قيمه كتاخدها هي واحد، حيت الكوسينوس محصور ما بين ناقص واحد وواحد. وهنا عاوتاني
سين اوميغا تي وهنا الكوس اوميغا تي. مثلا هنا عاوتاني سين اوميغا تي نخليوها مازال زيرو، حيت حنا قلنا تقدر تساوي زيرو اما هي ولا الكوس، يعني نعطيوها زيرو ونعطيو الكوسينيس اقل قيمه هي ياخدها اللي هي ناقص واحد. بالنسبه لهنا عاوتاني الحاله الثالثه يعني سين اوميغا تي، دابا عطينا جوج حالات ديال السينوس انه كيساوي زيرو، دابا نعطيو الكوسينوس كيساوي زيرو. كوسينوس اوميغا تي يعني السين نعطيوه واحد، اكبر قيمه يقدر ياخدها السينوس هي واحد، والكوسينوس نعطيوه زيرو. وبالنسبه لهنا الحاله الاخيره اللي هي السينوس اوميغا تي نعطيوها اقل قيمه تقدر تاخدها، والكوسينوس اوميغا تي نعطيوها زيرو. يعني السين اوميغا تي راه نعطيوه اقل قيمه كياخدها هي ناقص واحد، والكوسينوس نعطيوه زيرو. اذا في كل حاله من هادو، يعني مثلا هذه الكا 1، هذه الكا 2، هذه الكا 3، وهذه الكا 4، كان هكا هكا صافي. اذا هذه عندنا 4 الحالات، في كل حاله غادي نعطيه الاكسبرسيون ديال الفيتيس والاكسيليراسيون. مثلا نبدا لك بالحاله الاولى وانت تبع صافي. اذا بالنسبه للكا 1 غادي نعطيه الفيتيس في دو ام بارابور ا ار. شنو هي؟ نرجع للفيكتور فيتيس. الفيكتور فيتيس هو عندي هنا، غادي نعوض. لاحظ معايا بلي الفيكتور فيتيس شنو هو ناقص ا اوميغا سينوس اوميغا تي. في الحاله الاولى شنو قلنا؟ السينوس اوميغا تي هو زيرو، اذا هنايا ناقص ا اوميغا سينوس اوميغا تي هذه مشات لزيرو، حيت السينوس اوميغا تي في هذه الحاله الاولى عطيناها زيرو صافي، حيت تقدر اما السينوس اوميغا تي تساوي زيرو اولا الكوسينوس اوميغا تي كيساوي زيرو. اذا حنا الحاله الاولى هذه مشات لزيرو. وبالنسبه للكوسينوس اوميغا تي شنو عطيناها واحد، يعني هاد كوسينوس اوميغا تي شحال ولات؟ واحد، يعني غيبقى لي هنا بي اوميغا في واحد في الجي اللي هي بي اوميغا في الجي صافي مزيان. اذا هذه بالنسبه للفيتيس في الحاله الاولى. بالنسبه للاكسيليراسيون في الحاله الاولى ا دو ان بارابور ا، نمشيو عاوتاني لاكسيليراسيون نشوفوا شحال كانت خرجات. لاكسيليراسيون فين هي الفيكتور ديال لاكسيليراسيون؟ يمكن لاكسيليراسيون عندنا هنا هاي هي ا اكس فوا اي و ا y فوا جي. حنا عطينا السينوس زيرو، اذا بالنسبه للاكسيليراسيون يعني السينوس زيرو يعني ا y في هذه الحاله الاولى السينوس ديال اوميغا تعطينا زيرو، يعني ا y غتمشي لزيرو، يعني هاد اللي مضروبه في الجي مشات لزيرو، واللي مضروبه في اي الكوسينوس اوميغا تي شنو عطيناها واحد، يعني هنا تبقى لي ناقص ا اوميغا او كاري. الكوسينوس اوميغا تي عطيناها واحد والسينوس ديال اوميغا تي عطيناها زيرو، يعني تبقى ناقص ا اوميغا او كاري ناقص ا اوميغا او كاري. وهذه فاش مضروبه؟ هاد ناقص ا اوميغا او كاري فاش مضروبه في اي، حيت الكوسينوس اوميغا تي هادي راه هي ا اكس، اما بالنسبه ل ا y راه كتساوي زيرو، حيت السينوس اوميغا تي في الحاله الاولى هي زيرو، يعني ناقص ا اوميغا او كاري فوا اي. اذا هذه بالنسبه للحاله الاولى عطيناها الفيتيس والاكسيليراسيون. الحاله الثانيه الفيتيس والاكسيليراسيون الحاله الثانيه شنو عطينا السينوس زيرو والكوسينوس ناقص واحد. اذا بالنسبه للسينوس زيرو والكوسينوس ناقص واحد، يعني هنا بالنسبه للفيكتور فيتيس السينوس زيرو والكوسينوس ناقص واحد، يعني هاد السينوس هادي مشات لزيرو، يعني هاد اللي مضروبه في مشات. وبالنسبه للكوسينوس ناقص واحد يعني هنا بي اوميغا في ناقص واحد في الجي هي ناقص بي اوميغا جي، يعني بالنسبه للفيتيس غتبقى هي ناقص في دو ان بارابور ا غتبقى هي ناقص بي اوميغا فوا جي، حيت الكوسينوس دو اوميغا تي عطيناها ناقص واحد والسينوس اوميغا تي عطيناها زيرو، السينوس اوميغا تي مشات لزيرو وكوسينوس اوميغا تي عطيناها ناقص واحد بالنسبه للحاله الثانيه. دابا نشوفوا لاكسيليراسيون بالنسبه لهاد الحاله دو ان بارابور ا. نرجعوا لاكسيليراسيون، هي كاينه هنا لاكسيليراسيون. اذا السينوس زيرو والكوسينوس ناقص واحد. لاكسيليراسيون فيها ا اكس و ا y. قلنا السينوس زيرو يعني ا y كتمشي لزيرو، و ا y والكوسينوس ناقص واحد يعني هنا ناقص واحد في ناقص ا اوميغا او كار اللي هي ا اوميغا او كار، يعني هي ا اكس فوا اي، و ا اكس شنو هي في هذه الحاله ديال الكوسينوس هو ناقص واحد هي ا اوميغا او كار. اذا بالنسبه لهنا ا دو ان بارابور ا ار هي ا اوميغا او كاري، وعندنا ا اكس يعني مضروبه في اي عفوا صافي مضروبه في. اذا هذه بالنسبه للاكسيليراسيون في الحاله الثانيه. مازال عندنا الحاله الثالثه والرابعه، هادو غادي تخرجوا من شرح صافي باش ما نطولوش الفيديو، غنبقاو غير نعوضوا
سينوس بواحد الكوسينوس بزيرو، سينوس بناقص واحد الكوسينوس بزيرو. إذا نشوفكم في الحصة المقبلة مع التمرين رقم 4 بالنسبة للسينيماتيك دو بوان ماتيريال.